حبيباتي المشاهدين، انا عمار دبا، وهي حلقة جديدة من شو هالاسبوع، وهي الحلقة الاخيرة. اي والله الاخيرة، بس من الموسم الاول، لانه يعني فرطنا وصار وقت الاجازة. بالمناسبة الاجازة هالمرة رح تكون بسوريا، ورح ارجع على الشام بعد 14 سنة غياب. وخبر قبل ما نبلش اخبار الاسبوع، رح خبركم قصة صغيرة. على مدى الخمس وعملنا عليه يعني 3 ل4 ريلات، جابوا برياحة 4 ل5 ملايين مشاهدة. مين يا حزركم؟ ابو عمش القيادة.